الا عندك ديال المشكل ديال en marche، كديماري الموتور ما تيبغيش يديماري، تحيد البوجي كتلقاه غارق شبعان زيت، غتجي لهنايا. بغيت dépanner راسك، كنتي في شي بلاصه، في شي غروبيه ولا في شي بلاصة بعيده، انا نوريك اش غادي دير. غادي تجي لهنايا، غتشد البوجي، نجيبو البوطه وغادي نشعلوها وغادي نقبطو هاد البوجي هذا. نقبطو هاد البوجي هذا، شوف كيدير شبعان زيوتات. غنجيبو هنا، غنجيبو لهنا، نحطو غير هذا الراس هذا، غير هذا الراس هذا نحطوه في البوطه واحد 5 دقائق ولا خليوه يتحرق مزيان. شوف شوف كي تيخرج، شوف كي تيخرج الزيوت. شوف، نخليه واحد 5 دقائق ولا غير هذا الراس هذا، نخليه واحد 5 دقائق ولا 10 دقائق ونخليوه حتى يبرد، عاد نركبوه في الموتور، راه يدير en marche. ما تركبوش وهو سخون. ونركبوه ان شاء الله راه يدير en marche. بغيت dépanner راسك، كنتي في شي بلاصة، شي غروبيه، في شي بلاصة بعيدة ولا، هذه هي الطريقه. شوف معايا. الطريقة اللي باغي dépanner راسك، كنتي في شي غروبيه ولا شي بلاصة بعيده، ما عندكش شي غتشري شي بوجي ولا شي حاجه.